مساء الخير، انا حسين رياض حورس. انا بروفيشنال دوج ترينر اند دوج بيهيفيرست، ودول ضيوفي النهارده. انا بالو صابرينا من سلاله الالاسكان مالاميوت. هم اللي موجودين في البيانيه اللي طالع من مديريه الطب البيطري المرفق بالقانون. احب اقول لكم بس حاجه، ان انا بالو صابرينا دول لو في حرامي دخل بيتهم هم هيتسرقوا قبل الثلاجه، لان ببساطه شديده هم اهدى كتير من الثلاجه واغلى بفلوس كتير. ايه خلاص. قبل ما نبدا الفيديو بتاعنا، انا حابب اشكر كل حد دعمنا بلايك وكومنت او حتى شير، وحابب اشكر برضو استاذنا نرمين السعداني على دعمها، وشركه دوجز تايم اوت على دعمهم المتواصل لينا. وان شاء الله بدعمكم نقدر نعمل التغيير المطلوب. وطبعا علشان احنا بلد علميه المفروض وبلد متطوره، فيلا بينا نتكلم في الفيديو ده بالعلم مش باي حاجه تانية. في فيديو النهارده هنحاول نتكلم اكتر بطريقه علميه عن دور الكلاب في خدمه المجتمع، ودور الكلاب في تطوير العائلات اللي هم مرتبطين بيها. بس زي ما قلنا هنتكلم بطريقه علميه. هنتكلم دلوقتي عن ان الاطفال والكبار اللي هم عندهم كلاب في بيوتهم بيتمتعوا بصحه نفسيه وصحه جسديه احسن كتير من غيرهم. يلا بينا نبتدي. في دراسة نشرتها مجلة BMC Psychiatry أكدوا فيها إن وجود الحيوانات الأليفة في حياة الإنسان وأهمها الكلاب بتقلل الضغط النفسي والضغط العاطفي، وبتخلي الطفل أو الإنسان في العموم بيتمتع بصحة نفسية أفضل. وفي دراسة تانية اتنشرت في مجلة Preventive Medicine بعنوان Pet Dogs and Children's Health Opportunities for Chronic Disease Prevention. الدراسة دي قدروا يثبتوا فيها ان الاطفال اللي عندهم كلاب بيعانوا من مستويات اقل في السمنة وارتفاع ضغط الدم والكوليسترول مقارنة بالاطفال اللي ما عندهمش كلاب في بيوتهم. وكمان الدراسة دي قدروا يثبتوا فيها ان رعاية الكلاب بتوفر فرص للوقاية من الامراض المزمنة لدى الاطفال. وزي ما شفنا كل الدراسات العلمية اللي احنا قلناها دي بتدل قد ايه الكلب مهم في حياة البني ادم. الفكرة كلها ان احنا مش لازم نعيد اختراع العجلة، كل المطلوب مننا ان احنا نشوف الدول التانية ماشية ازاي وبتعامل الكلاب ازاي ونحاول نقلدهم. تعالوا مثلا نتكلم شوية عن كلاب الخدمات. طبعا كل اول ما بيجي في ذهننا حد يتكلم عن كلاب الخدمات كل اللي بيجي الجيش والشرطة. طب تعالى اقول لك حاجة، انت عارف ان الكلب ممكن ينقذ حياة صاحبه؟ زي ايه؟ زي مثلا الكلاب اللي عايشة مع اصحابها اللي هم عندهم اعاقة بصرية، زي الكلب اللي عايش مع صاحبه اللي بيمر بنوبات قلبية، زي الكلاب اللي عايشه مع اصحابها اللي بتمر بنوبات صرع. ايه ده، هي الكلاب بتساعد في ده كله؟ تخيل، الكلاب بتساعد في ده كله، وجميع الانواع على فكره بينفعوا يساعدوا ده. يعني الجيرمان شيبرد بيساعد في ده، اللابرادورز بيساعدوا في ده، الجولدن ريتريفرز بيساعدوا في ده، وكمان التوي دوجز بيساعدوا في ده. مش بس دول، في انواع كتيره قوي بيساعدوا في الموضوع ده. يعني ممكن الكلب يكتشف النوبه القلبيه قبل ما توصل لصاحبه، ده حقيقي. ينفع يكتشف غيبوبة السكر قبل ما تحصل، ده حقيقي. ينفع ينقذ صاحبه اللي بيجيله نوبات صرع ويحميه من ان هو مثلا يعض لسانه او يبلع لسانه او كذا، طبعا ينفع. ينفع الكلب يسيب البيت ويجري يطلب المساعدة من الجيران، برضه بينفع. الفكرة بس كلها ان الكلب عامل زي الطفل الصغير، لو اتعلم صح واتدرب صح هيبقى مفيد جدا في كل حاجة. طب انتوا عارفين ان في دراسة اتعملت في جامعة جوتنبرج في السويد بتقول ان الكلاب بتقدر تشم التغيرات الكيميائيه اللي بتحدث في جسم صاحبها وتقدر تنبهه قبل ما يحدث النوبه القلبيه؟ مش بس وهي بتحصل، دي قبل كمان ما تحصل الكلاب بتقدر تكتشف ده. طيب انت عارف كمان ان ممكن الكلب يساعد كبار السن في احتياجاتهم اليوميه؟ يعني ايه؟ يعني ممكن الكلب يساعد الراجل الكبير او الست الكبيره في ان هم يعملوا حاجه لنفسهم، يقدروا يتحركوا بطريقه احسن، وكمان يساعدوا في انه يشتري له الحاجات. تخيل للدرجه دي. وده طبعا بيعزز من حياتهم وبيساعدهم على الاستقلاليه، وبيساعد كمان ان نفسيتهم تبقى احسن كتير قوي. تعالوا بقى نتكلم في حته كده على المستوى الشخصي. انا في حياتي شفت كتير قوي اطفال كانوا بيعانوا من فرط الحركه، اطفال كانوا بيعانوا من التوحد، وبمجرد دخول الكلب السليم حياتهم الحياه دي بقت احسن كتير قوي، والاطفال دول اتطوروا كتير قوي. حتى الدكاتره اللي كانوا متابعين معاهم هم كمان اعترفوا ان وجود الكلاب في حياتهم هو اللي غير مسيره حياتهم بالكامل. وطبعا كلنا زي ما شفنا مثلا في زلزال تركيا، اول حاجه الدول اللي حوالين تركيا عملتها ان هم بعتوا لهم جميع كلاب الخدمات اللي يقدروا يكتشفوا الاحياء والاموات من تحت الانقاض، وكانوا من انواع كتيره. ولو ده هيدل على حاجه فده هيدل على ان حاسه شم الكلاب كانت اقوى كتير قوي من كم المعدات اللي كانت عند تركيا، او حتى كم المعدات اللي تركيا اخذتها من الدول المجاوره. زي ما اتكلمنا عن الادله العلميه اللي اتعملت من اكبر جامعات العالم، ولو قعدنا نتكلم عن الادله دي لا هيكفينا لا فيديو ولا 2 ولا 10. هنسيب لكم كل الادله دي وادله اكتر كتير لاي حد او اي جهه حابين ان هم يقروا شويه عن الكلاب او يتعلموا اكتر بطريقه علميه. مش شرط عشان انت مش فاهمني ومش فاهم ارتباطي بكائنات ربنا بالذات الكلاب، زي ما عندنا مومياوات للكلاب من ايام القدماء المصريين
لحد فتية أهل الكهف اللي ربنا سبحانه وتعالى ذكر كلبهم بالوصف الدقيق، معنى كده إن كلبهم كان جزء من المنظومة، كان جزء من الموضوع، كان جزء منهم. فأنت جاي النهاردة عايز تفصل كلبي عني؟ لحد برضو ما الكلاب دي كانت بتساعد المزارعين في كل حياتهم من قديم الأزل لحد النهاردة، هتيجي تقول لي إن الكلب لازم يروح يقعد في مزرعة؟ هقول لحضرتك حاجة بسيطة جدا، زي ما العلم بيتطور الكلاب كمان بتتطور، زي ما الصحة النفسية بتتطور الكلاب كمان بتتطور. يعني الكلاب بيزيد استخداماتها بتطور المجتمع. يعني أنا ممكن بس أكون مخلي كلبي عندي لأن أنا مرتبط بيه نفسيا، لأن هو بيساعدني في حاجات كتيرة قوي، ومن غيره أكيد في حاجات كتيرة قوي في حياتي هتتغير. عمر المنع ما كان حل، النظام والتنظيم وتحمل المسؤولية هما الحل. فلو عايز تحط لي قانون، حط لي قانون ينظم امتلاكية الكلاب، يحط لي قانون يسمح لي ان اتحرك بكلبي بحرية، مع الاخذ في الاعتبار ان انا ما اذيش جاري او اذي حد تاني. حاجة اخيرة عايز اقولها لكم، عمر المنع ما كان حل، ويا ريت كمان المنع ده كان مبني على اسس علمية. شكرا.